السلام عليكم ورحمة الله. كيف ما كتشوفوا معايا في فيديو جديد، وبطبيعة الحال on est toujours à la séquence 3, rédiger le début d'une nouvelle. Donc on a appris quoi? C'est très bien. Donc les étapes ou bien la structure narrative en 5 étapes. Donc on a appris هادوك اللي 5 المراحل ديال البنية أو البناء السردي أو البنية السردية ديال القصة القصيرة لا نوفيل. دونك ريديجي لو ديبي دي نوفيل. في هاد الحصة هادي الهدف ديال من هاد الحصة هذا بطبيعة الحال استعمال أشنو في هاد لاكتيفيتي لونغ 1 utiliser l'imparfait et le passé simple. إذا حنا غادي نستعملو هاد لي طون فيربو ديال l'imparfait et le passé simple. Pourquoi? Pour rédiger le début d'une nouvelle. Ok, غادي نستعملو l'imparfait et le passé simple علاش؟ باش نكتبو le début d'une nouvelle. إذا le début d'une nouvelle هو كيتكون من جوج ديال المراحل، ياك؟ من جوج ديال المراحل. يعني قبل ما حنا ندوزو لي زاكسيون او لي زيفينمون ومن بعد لا سوليسيون اي à la fin bien sûr ديك لا سيتوياسيون فينال. ابري ديك لا شوت كتجينا لا سيتوياسيون فينال، ياك؟ لا سيتوياسيون فينال يعني كترجع عندنا عاوتاني لو كالم كما في الاول. اذا حنا امتى كنستعملو في لو ديبي؟ كنستعملوها في جوج ديال المراحل الاولى. شنو هما جوج المراحل الاولى؟ هي لا سيتوياسيون ستابل بطبيعه الحال او il y a le calme ou il réside le calme, la tranquillité, la stabilité, tout allait à merveille. OK, tout allait à merveille ou bien à la merveille. Donc le début d'une nouvelle. كيف ما كتشوفوا معايا je lis et je comprends. أقرأ وأفهم. j'observe le texte suivant. يعني ألاحظ النص التالي. شوفوا معايا المقدمة كيفاش كانت. بطبيعة الحال ديما كاين لو كالم. Le soleil, le vent, la nuit, les étoiles, les nuages, la pluie, la neige, tout. Attends, le verbe être entre parenthèses. Merveille. Nous ne. طبيعة الحال هذه كانت الأصل ديالها هي نو، وأنا قلت لكم إذا التقى ساكنان نحو فما سبق سي دو فويل سكسيد أو نيد لو برومي أو مي أن أكسون. إذا كنحيدو أو كتبقى عندي أن أبوستروف. إذا كتعدي نو في الأول، ياك؟ لا نيغاسيون نو. عقل على نو با. أوكي نو. إذا نو افوار اونتر بارونتيز. إذا هادو دي فيرب à l'infinitif ما مصرفينش. être et avoir هذا وهذا ما مصرفينش. N'avoir peur de rien, ni des ombres, ni des histoires que les adultes se racontent, le verbe raconter entre parenthèses. Des histoires de guerre, nous avoir, entre parenthèses, le verbe à l'infinitif, 4 ans. ودازو عندنا المرحلة الثانية اللي هي l'étape الثانية هي un soir, père أو le père, le verbe arriver, entre parenthèses, habillé en uniforme, et suspendre. هنا le verbe suspendre هنا كانوا يديروا هنا القوس، وهنا يديروا لي بوانتي، يديروا ديك لو فيد. غير يعني فوت دو فراب ماشي مشكل. كما هذا كيديروا اونتر بارونتيز وهذا كيديروا لي بوانتي. اذا اونتر بارونتيز لان هذا هو الفيرب à l'infinitif، عندي نديروا لي بوانتي. son manteau et sa ceinture au porte-manteau près de la porte du salon. À la ceinture était suspendu un revolver. D'après Agatha Christophe, le troisième mensonge. إذا هذه هي القصة اللي عندنا سميتها le troisième mensonge، الكذبة الثالثة. لو مونسونج هو الكذب، الكذبة، الكذبة الثالثة. دابخي بطبيعة الحال يعني حسب أغوتا كريستوف اللي هو الكاتب. قلنا لوتور اللي قلنا il faut distinguer l'auteur au narrateur. Donc l'auteur c'est celui qui écrit le roman ou bien la nouvelle, et le narrateur c'est celui qui raconte ici. هو اللي كيقول nous n'avions peur de rien ni des ombres. اوكي، هو هذا اللي كيقول نو نحن، وهذا يعني انا وصحابي ولا انا وعائلتي ولا انا وخوتي ولا، ياك؟ ملي كتعلم كاتخ. اذا نشرحوا التكست هو الاول، عاد ندوزو بطبيعه الحال لا كونجوغيزون دي فيرب.
لو سولاي الشمس، لو فون الريح، لا نوي الليل، لي زيطوال النجوم، لي نياج الغمام أو السحاب، لا بلوي الشتاء أو المطر، لا نيج الثلج. تو الكل كان ميرفي، كان رائعا. نو نافواغ بور دو ريان، لم نكن نخشى شيئا، ما كنا خايفين من والو. ني دي زومبر ني دي زيستواغ كو لي زادولت سو راكونت، يعني ما كناش نخافوا من حتى شي حاجه، لا من الظلمه، لا من الحكايات او لا الحكايات اللي كانوا الكبار لي زادولت هما الناس الكبار اللي كانوا كيحكيوهم. دي زيستواغ دو غير، شنو هما ديك الحكايات؟ هما حكايات يعني ديال الحرب. نوز افواغ 4 ans، شحال كان عندنا 4 سنين. ان سوار، واحد الليله، بير اريفي، الاب جا وصل، ابي اون يونيفورم، لابس الزي الرسمي. اليونيفورم هو الزي الرسمي. مثلا صحاب الفندقه عندهم زي رسمي، مثلا لي كابيتان ديال ديال الباطو عندهم زي رسمي، هذيك اليونيفورم. مثلا هذوك الربان ديال الطائره، لي بيلوت عندهم زي رسمي. وشكون عاوتاني؟ لي سولدا، لي زارمي. اوكي، مثلا البوليس والجندارم والعسكر. اذا هذا مادام انه جا لابس اون يونيفورم، اذا عرفنا انه غادي يكون شي واحد من هادو. اذا شكون هو هذا الواحد هذا؟ il s'y spondre، يعني معلق. اش علق سون مونطو، المونطو ديالو يعني هي الجاكيطه ديالو، سون مونطو اي سا سانتور، والصمطه ديالو، او بورت مونطو، في هذاك الحامل ديال المونطو. كاين واحد دخلوا دير في جوجل، دير بورت مونطو، دير ايماج وغيطلع عندك. هو راه واحد الدراع اون بوا بطبيعه الحال من الخشب، وفيه بزاف ديال الجوانب خارجين ديال الايدي، كتعلق فيه كاسكيطات، تعلق فيه المونطو، تعلق فيه الجاكيطات، تعلق فيه شي واحد ملي كيدخلوا بعض المره القهوه في اوروبا، في فرنسا سيرتو، كيكون هذيك لي بورتمونطو، كيجي ديك الكارسون شي حاجه كياخذ مع لا مدام ولا مع لو مسيو، كياخذ مع عندهم ديك المونطو ديالو وكيعلقوا ليه تما، كيتسمى لو بورتمونطو. وكيديروا حتى في ديور الناس بطبيعه الحال، الناس اللي عندهم الفلوس وهذا كيديروه احسن من هذيك كتسمى السانتر هي ديك العلاقه اللي كيعلقوا فيها الحوايج. اذا هادو عندهم لي بورتمونطو بخي دو لا بور دو صالون. هاد البورتمونطو فين كان قريب من الباب ديال الصالون. الا سانتور ايتي سيسبوندو ان ريفولفي، وحط في هذيك السانتور اللي حطها اللي علقها هي والمونطو في ديك البورتمونطو، في هاد السانتور اش كان معلق واحد الريفولفي وواحد البيستولي، واحد الفردي، واحد المسدس. اوكي، فردي. دابا نشوفوا اش قال لنا السؤال الاول. قال جو كونجوغ لي فيرب اونتر بارونتيز، هذوك اللي بين قوسين، الامبارفي او باسي سامبل. يعني عندنا الاختيار، خاصنا نشوفوا على حسب السيتوياسيون اللي عندنا واش نديروا الفيرب في الامبارفي او لا نديروا في الباسي سامبل. اذا حنا خاصنا نشوفوا على حسب السيتوياسيون. اذا مادام حنا قلنا ان عندنا في البدايه عندنا لو ديبي دو نوفيل، ياك عندنا البدايه شنو هي اللي كاين 5 المراحل. شنو هي المرحله الاولى؟ سيتوياسيون ستابل، عقلو. المرحله الثانيه ايفينمون اناتوندو. المرحله الثالثه لي زيفينمون ولا لي زاكسيون، كنقولوا لي زاكسيون اولا كنقولوا لي زيفينمون. والمرحله الرابعه هي ديك لا شوت، هذيك لا سوليوشن. والمرحله الخامسه هي بطبيعه الحال سيتوياسيون فينال، اللي حتى هي كتكون كالم بحال سيتوياسيون انيسيال. اوكي، مادام حنا قلنا هذه سيتوياسيون انيسيال او لا سيتوياسيون ستابل، يعني عندنا لو كالم، عندنا لو سولاي، لو فون، لا نوي، لي زيتوال، لي نياج، لا بلوي، لا نيج، تو اتر ميرفي. اذا سيتوياسيون ستابل اش كنديروا فيها لامبارفي. عقلو هذه كنديروها في سيتوياسيون ستابل. عقلو سيتوياسيون ستابل كلشي لي فيرب كنديروهم في الام بارفي. عقلو ياك. اذا حنا مادام عندنا هذه السيتوياسيون ستابل، اذا ات غاش تولي تو ايتي. اوكي، هيا ايتي الام بارفي صافي. تو تيتي ميرفي، كلشي كان رائع. نو
قلنا سيتوياسيون ستابل، باقي نحنا في لامبارفي. نو نافيون ما كانش عندنا خوف، لم نكن نخشى شيئا، لم نكن نخاف من شيء. نو هذه نو زافيون ياك، نو نافيون حيت عندنا لا نيغاسيون هنا. افيون لامبارفي بطبيعة الحال اي او ان اس. اوكي. نو نافيون بور دو ريان ني دي زومبر ني دي زيستوار كو لي زادولت سو راكونتي، اللي كانوا كيحكيوها سو راكونتي. اوكي. لامبارفي بطبيعة الحال سو راكونتي. اذا حتى عندنا هنايا عندنا لي زيستوار، اذا غنديرو ا اي او ان تي. اوكي. ولا لي زادولت عندنا لي زيستوار. Les adultes racontaient quoi? Racontaient des histoires. Ok? Que les adultes se racontaient. يعني se raconter يعني raconter les histoires aux uns aux autres. كانوا يحكيوها لبعضياتهم. علاش درنا هاد سو اللي كترجع لي على لي زادولت؟ يعني هاد لي زادولت كيحكيو لي زادولت لبعضياتهم، باش كيحكيو لهم بطبيعة الحال لي زيستوار. شنو هما ديك لي زيستوار؟ لي زيستوار دو غير. نو زافيون كان عندنا 4 سنين. نو زافيون 4 ربما كيهضر على خوه وختو، ما عرفناش القصه. خصنا نقراو هاد لو تروازيام مونسونج باش نعرفوا على من كيهضر اللي قال نو زافيون 4 وصاحبو ولا. اوكي. والجيرانهم. ان سوار، اذا ملي كتشوفوا هنا ان سوار، ان جور، اوسيتو، توتاكو، تو دان كو، subitement, soudainement, soudain، هادو كلهم كتجينا ليفينمون اناتوندو. اذا هذه المرحله الاولى سيتوياسيون ستابل. اوكي. وهنا جات عندنا ايفينمون هيا ندير غير ايفي اناتوندو. اوكي. هنا عندنا ايفينمون اناتوندو. ان سوار père arriva. إذا شوف، إذا من هنا événement inattendu le passé simple. ok. événement inattendu. ok. inattendu. إذا هنا ملي كيجي عندنا l'événement inattendu كنديرو الباسي سامبل العقله. اذا سيتوياسيون ستابل كلشي لي فيرب الامبارفي. ان فوا نوصلوا للمرحله ديال ليفينمون اناتوندو نديرو الباسي سامبل. اذا حنا اش عندنا هنايا ان سواغ، اذا اوتوماتيكمون من بعد من اسواغ الفيرب اللي في الجمله غيتصرف لينا في الباسي سامبل. غندير arriva عرف arriva habillé en uniforme. il suspendit quoi? Son manteau et sa ceinture au porte-manteau près de la porte du salon. À la ceinture était suspendue un revolver. علاش هنايا داروا لنا الامبارفي؟ علاش؟ لان هذا كان معلق في ديك لا سانتور. ما نقولش علق في ديك المرحله وتحيد. علاش؟ لان هاد لي فيرب هادو هما لي فيرب اللي هما دي زاكسيون اللي بغيف لي اشوفي لي تيرميني لي دغيا. الاب وصل، واش بقى كيوصل؟ لا، وصل صافي سالات. سيسبوندي علق، واش بقى يعلق مونطو. فهمتي؟ واحد الاكسيون اللي ماشي طويله. باغ كونطخ هنا في هذه في سيتوياسيون ستابل الاكسيون كتكون طويله ياك. مثلا ما كناش كنخافوا واحد مرحله طويله، وحنا ما كناش نخافوا ديما، ما كناش نخافوا من الظلمه ومن ديك الحكايات اللي كيعاودوها الكبار، حكايات ديال لاغير. ديما كانوا كيعاودوا سو راكونتي ديما كيحكيو تو تيتي ميرفي. كلشي كان جميل ديما لو سولي لو فون لا نوي لي زيطوال لي نياج لا بلوي. علاش؟ هادو كلهم هاد المراحل يعني مده طويله.
يعني الشمس يعني كتجي في ليتي. هادو لو فون نقدروا نديرو حنا في الشتا ولا في الخريف في لوطون. لا نوي بطبيعة الحال كل نهار كاينه لا نوي، كاينه لا نوي كل نهار كتجي فيها ليله. لي زيطوال بطبيعة الحال كل ليله راه فيها لي زيطوال. لي نياج بطبيعة الحال مره كتجي لي نياج ومره اخرى كتجي لي نياج ومره اخرى تقدر اليوم ما تجيش وبعد منها تجي. فهمتوا كيفاش؟ يعني مده طويله. علاش درنا هنا ايتي؟ علاش درنا هنا نو نافيون بور دو ريان؟ لان ديما ما كناش كنخشاو الخوف، ديما ما كناش كنخافوا من الظلمه ومن هادشي. وهذه ديما كانوا كيحكيو. اما هنا وصل، ما بقاوش ديما كيوصل. لا راه عاد واحد الليله وصل. فهمتوا كيفاش؟ علق صافي سالات، علق صافي راه علق ومشى داز الاكسيون اخرى، مشى يدير واحد الفعل اخر. فهمتوا دابا كيفاش؟ فهمتوا كيفاش شنو هي لاكسيون لونغ اي لاكسيون اشوفي؟ لاكسيون لونغ هي كي دور افيك لو طون، يعني اللي عند واحد لاكسيون اللي طويله كنستعملوا فيها هنا لامبارفي ياك. و لاكسيون اشوفي ولا تيرميني ولا بغيف، اكسيون بغيف يعني كنديروا فيها لو باسي سامبل. نتمنى تكونوا فهمتوا يعني استوعبتوا هذا الامر هذا. اما هنايا لا سانتور ايتي سسبوندو، لا سانتور ايتي سسبوندو ان ريفولفي، يعني راه كان معلق فيها، ماشي تعلق فيها هذاك الفردي، معلق في هذيك الصمته صافي علقناه وحيدناه. لا، كان معلق طبيعة الحال. ملي غادي يحيد الصمته والمونطو غيعلقها في هذا البورتمونطو، غادي يبقى الفردي معلق. ومني غادي يمشي هو للكوزينه باش يشرب كاس تاع الماء، غادي يبقى الفردي معلق. ومني غادي يخرج باش يمشي يسلم على وليداته ولا على مرته ولا، باقي الفردي معلق. فهمتوا علاش داروا هنايا ايتي سسبوندو؟ اوكي، نتمنى تكونوا فهمتوا ان شاء الله. دابا باش ندوزو لحاجه اخرى. Je corrige en portant les verbes sur le tableau suivant. قال لك اذا دابا غادي نكوريجيو هادشي، واللي كتبنا هنا غادي نعاودوه، غير عطاونا هاد الطابلو باش نكتبو. اذا في لي فيرب غنقلو هاد لي فيرب على انفينيتيف ياك كما مكتوبين. غندير هنايا اتر ياك، غندير اتر وغندير تحت منها افواغ، غندير افواغ وغندير تحت منها سو راكونتي، سو راكونتي ياك. وغندير تحت منها عاوتاني افواغ، واخا مخصناش نعاودوه لانها هو عندي نفسه هنا، عندي نفسه. افواغ نديرو مع مره واحده، عاودو لانه معاود حنا نعاودوه. عندنا لو فيرب اريفي، عندنا لو فيرب اريفي وعندنا لو فيرب سسبوندر. نتوما رسموا طابلو في الدفتر ديال الواجبات لي كايي دو دوفوار ولا لي كايي دو ميزون، وكتبوا هادشي يعني يكون واضح عندكم. اوكي، نمشيو لي فيرب اللي عندنا بطبيعه الحال ديال لامبارفي هما هادو، هاد الربعه الاولين. نبقاو عندنا هاد الثاني غنديرو في الباسي سامبل. اذا اتر غتولي عندي ايتي، ايتي. و افواغ غتولي عندي افيون، nous n'avions peur de rien. Ou se raconter كانوا يحكيو لبعضياتهم. و avoir avion ياك، avion. هاد arriver غنديره هنا تولي عندي arrive ياك. و suspendre تولي عندي suspendi. Ok, je suspendis, tu suspendis, il suspendit, nous suspendîmes, vous suspendîtes, ils suspendirent. هذا le verbe suspendre au passé simple. Arriver هذا premier groupe سهل. j'arrivais à I, tu arrivas à S, il arriva à, nous arrivâmes à MES. بطبيعة الحال A كنديرو فيها accent circonflexe هذاك chapeau. vous arrivâtes, ils arrivèrent. ok. بطبيعة الحال الاساسيات ديالكم راه خدموا معكم هاد لوسون ديال لامبارفي وديال الباسي سامبل. انا ان شاء الله غندير لكم دروس وغندير لكم دي زيكزيرسيس في هاد لي طون هادو لي طون دو فوالا دو لي طون فيربو ديال لا نوفيل. اوكي، ديال raconter une nouvelle au passé. اوكي، هادو لي طون d'un texte narratif ou bien d'une nouvelle اللي هو texte narratif raconté au passé. ok.
j'établis la relation entre les étapes de la nouvelle et les temps verbaux. قال لك أنا ندير العلاقة ما بين المراحل ديال القصة، هذيك 5 المراحل اللي قلنا situation stable, événement inattendu, solution, les événements, solution et situation finale. moi هادو les étapes 5 étapes هادوك 5 étapes اللي عندنا les 5 étapes de la nouvelle et les temps verbaux. وهاد les temps verbaux اللي شفنا اليوم imparfait et passé simple. قال لك انا ندير العلاقه ما بين هذاك لي زيتاب وما بين الطون فيربو. اذا imparfait فاش كيكون عندنا نكتب هنا imparfait واش غندير قدامه شنو هو imparfait شكون فين كيكون اش من ايطاب situation stable او الباسي سامبل اش من مرحله اش من ايطاب بطبيعه الحال événement inattendu. برافو عليكم. événement inattendu ياك inattendu. عرفت مالي كندير واحد الخطا ما رديش ليه البال هنا ايفينمون هاد السؤال آلي ياك حتى هنا درت مارس كيفاش درت هنا سبحان الله. اوكي ايفينمون افيك ان سول ان inattendu ياك قلنا جو بريسيز في هاد السؤال هذا قال لك جو بريسيز لا بارتي دو تكست او لامبارفي ايت امبلوي. عاودوه لينا هذا نفسه هنايا قال لك احدد الجزء نحدد الجزء من النص اللي استعملنا فيه لامبارفي اللي تستعمل فيه لامبارفي. بطبيعة الحال هو الاول هو سيتوياسيون ستابل ياك. شنو هي ديك السيتوياسيون ستابل؟ هي اللي كتبدا عندنا من لو سوليي سوا قالك الجزء شنو هو الجزء هو هذا لو سوليي حتى ل 4 لو سوليي حتى ل 4 هو هذا الجزء قلنا من لو سوليي حتى ل 4 هنا اوكي هو هذا الجزء الاول. وبطبيعة الحال شوفوا معايا هذه هنا قال لك جو غوليف لي مو كي انديك اون ستابيليتي دون سيت بارتي. شنو هما لي مو اللي كيبينوا لينا ان عندنا مرحله هادئه في هذه المرحله هذه. عندنا لو سوليي بطبيعه الحال لو سوليي عندنا لو فون لا نوي لي زيتوال لي نياج لا بلوي لا neige merveille. tout était merveille اوكي. مو هاد الكلمات اللي كيدلونا على ان هنا كاينه ستابيليتي ياك. وقال لك في السؤال السادس قال لك جو بريسيز لا بارتي دو ريسي او لو باسي سامبل ايت امبلويي. اش من البارتي اللي استعملنا فيها؟ بطبيعه الحال هي هادي من ان سوار. شنو هي لا بارتي اللي هي ايفينمون اناتوندو événement inattendu. انا غير سميتها لكم هما واش طالبين انك جبت المرحله شنو هي من ان سواغ حتى لاش حتى لافان حتى ان ريفولف هذيك ريفولفي كتكتب ب او اكسون يعني كاين هذيك لاكسون ومن بعد مره ما كتكونش بجوج مصحاح بحال في النص هنايا مديرينها بلا او اكسون ياك. اللي درناها صحيحه بجوجها كاينه هذيك يعني كتكتب بجوج اوكي.
ريفولفي قلنا شنو هنايا، غندير لكم هنا في الاخر لافان جوسكا لافان. اوكي ريفولفر هي اللي كاينه في الاخر نيتي. جو غوليف لو مو كي انونس لومبلوا دو باسي سامبل. قالك شنو هو الكلمه اللي كتعلن لينا على الاستعمال ديال الباسي سامبل. اذا شنو هو الكلمه اللي شنو هي ان سواغ. ان سواغ من وراها جا الباسي سامبل. اذا لو مو شنو هو ان سواغ. ان سواغ. نمشيو للصفحه 131 كما كتشوفوا معايا هنايا. عطاونا اش قالك، قالك جو غوليف استخرج. ماذا استخرج؟ جو غوليف اشنو؟ جو غوليف دون سيت بارتي، يعني هذه اللي شنو الاخرى ديال الباسي سامبل. دون سيت بارتي لي مو كي انونس ان شونجمون بارابور على ستابيليتي دو ديبي. قال لك شنو هما الكلمات، شنو هما الكلمات ياك. كاينه قراو حنايا النص. قال لك ان سوار بير اريفا ياك. بير اريفا habillé en uniforme, il suspendit son manteau et sa ceinture au porte-manteau près de la porte du salon. À la ceinture était suspendu un revolver. إذا شنو هما الكلمات اللي كيبينوا لنا أن هناك changement ياك. un changement par rapport à la stabilité. كاين هناك تغير ياك. إذا اش كاينه؟ كاينه لا سانتور، كاينه لا سانتور وكاينه سوسبوندر، كاينه سوسبوندر وكاين ان ريفولفي. كاين ان ريفولفي. بطبيعة الحال هنا في الجغوتيا غتقدم معكم الاستاذ لي زيتاب. شنو هي المرحله الاولى؟ سيتوياسيون ستابل. المرحله الثانيه انفينمون اناتوندو. طون فيربو هنايا امبارفي وهنا باسي سامبل. اوكي كتبوها سيتوياسيون ستابل قلنا امبارفي ياك. وقلنا هنايا événement inattendu. inattendu شنو هو؟ passé simple. نمشيو لجو مونطرين اتدرب. اتدرب اش قالوا لينا؟ جو كونجوغ لي فيرب سويفون ان امبارفي اي او باسي سامبل. هاد لي فيرب اللي عاطينا نصرفوهم هنايا في الامبارفي في الاول، والمرتبط الثاني نشوفو تا هو فاش قالنا نصرفوه. في الاول قالنا ان امبارفي اتر. اتر في الباسي سامبل في الامبارفي. اذا جيتي ياك. جيتي tu étais il était nous étions vous étiez ils étaient. راكم عارفينو. دونك il était nous étions ils étaient. A I E N T. OK. Avoir j'avais. AIS. Tu avais elle avait. AIT. nous avions واللي شلنا في النص. vous aviez ils avaient. A-I-E-N-T toujours ياك. marcher je marchais. je marchais A-I-S. tu marchais A-I-S. il marchait A-I-T. elle marchait A-I-T. nous marchions. nous marchions vous marchiez elle marchait A-I-E-N-T. prendre je prenais A-I-S. tu prenais elle prenait A-I-T. nous prenions I-O-N-S. vous preniez il prenait A-I-E-N-T. ok. نمشيو لافونسي. جافونسي. هنا خصنا نردو واحد البال ياك، لان عندي السي من وراها ا كتقرا كي. اذا خصني ندير واحد سي دي هنايا باش تقرا سي
بحال فرونسي فرونسي إلا ما كانش هاد سي سيدي كتقرا فرونكي بحال غارسون إلا ما كانش هاد سي سيدي تقرا غاركون اوكي إلا كانت سي من وراها ا ولا من وراها او ولا من وراها او كتنطق كا ولكن دابا نطقوها سي لانه الفيرب سميتو افونسي يعني بحال اللي عندي واحد الاس هنا ولا عندي اس ياك خاصنا نديرو لها سي سيدي قبل من ا ولا قبل من او ولا قبل من او اوكي il avançait وندير سي سيدي باش نطقها سي nous avancions هنا ما غنديروهاش علاش حيت عندي اي عندي اي هنايا كانت كتقرا سي بحال سي سلوي سي ها هي سي سي جوان فهمت كيفاش يعني كتقرا سي من وراها اي افونسي هنا غنديروها حيت عندي ا تماك هاي افونسي نمشيو للباسي سامبل دابا هنا قالك باسي سامبل شوفوا معايا هنا جو لو فيرب فيرمي je fermais a i tu fermas il ferma a nous fermâmes وهي هذيك اكسون سيركونفلكس اللي قلت لكم vous fermâtes بطبيعة الحال غنديرو فنو يفو كنديرو هاد الاكسون سيركونفلكس عارفين في الباسي سامبل فنو يفو كنديرو هاد الاكسون سيركونفلكس الفيرمير الفيرمير عندي واحد لاكسون هنا فيرمير الي بحال هتا هي جالي ا اي tu as la as ala il a la a ala nous allâmes vous allâtes حتى هي عندنا هنا هذيك نكتبو لي تي ياك في فو ils allèrent prendre je pris tu pris il prit nous prîmes هنا ام هنا ايم بطبيعة الحال اكسون سيركونفلكس حيت في نو ايفو في الباسي سامبل ديما كنديرو اكسون سيركونفلكس عندنا نو ايفو ياك ils prirent اي هنا ما نديروش اكسون سيركونفلكس انا قلت لكم اكسون سيركونفلكس غير في نو ايفو apercevoir j'aperçus nous aperçûmes vous aperçurent ils aperçurent attendez إذن ok donc apercevoir on a aperçu هنا عندنا او اذا غنطقوها ياك ندير لها سي باش نطقو لها باش تولي سو والا غتولي كو j'aperçus tu aperçus il aperçut ok il aperçut nous aperçûmes ديما قلنا u accent circonflexe vous aperçûtes il aperçurent vous aperçûtes ils aperçurent ok ils aperçurent ونديرو هنا بطبيعة الحال سي سيدي باش منطقوش ياك دابا غنمشيو لو فيرب courir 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 هذا بطبيعة الحال تروازيام جروب ياك
غنطبقو هي نفس القاعدة ديال apercevoir. je courus, tu courus, il courut, nous courûmes, nous courûmes, vous courûtes, ils coururent. ils coururent. اوكي، هادو بطبيعة الحال ديال التروازيام جروب هادو حفاظة، ما عندكم ما غديروا لها، لان بروميي جروب دوزيام جروب ساهلين، ولكن التروازيام جروب حفاظة. نمشيو دابا نمرو je réinvestis، استثمر. je rédige le début d'une nouvelle à partir des indications suivantes. عطينا الباراغراف الاولى شنو هي، قال لك دير لنا واحد جوج اولا ثلاثه الجمل، 2-3 phrases. étape de la nouvelle عطينا situation stable و indication une famille vit dans une ferme. اذا هنا عطينا هذا في البريزون، ولكن حنا قال لك استعمل في بطبيعه الحال استعمل لي فيرب نتايا على حسب situation stable في واحد الغيسي اللي راكونتي او باسي. يعني اذا هنا خصنا نستعملو حنايا بطبيعه الحال لامبارفي، حيت عندنا سياسيون ستابل نستعملو لامبارفي. وعندنا في دوزيام باراغراف يعني غنديرو ليفينمون اناتوندو كي انونس ان شونجمون اللي كيعطينا تغيير ديال القصه ديال السياسيون ستابل. حتى هي قال لك جوج اولا ثلاثه لي فراز. ان ايترونجي لانديكاسيون اللي عطينا قال لك ان ايترونجي لور دوموند دو كيتي لا فيرم. لور دوموند بطبيعه الحال هنا حتى هي البريزون بحال هادي، ولكن حنا اش غنديرو لان عندنا ايفينمون اناتوندو في واحد الغيسي كي سو راكونت كو سي ديرول او باسي. اذا هنا غنديرو غير جا عندنا باسي سامبل. اوكي، اللي غنطبقوا القاعده اللي شفنا دابا، القواعد اللي شفنا دابا اللي تعلمناهم ياك باش نكتبوا هذه. اذا حنا عندنا واحد العائله كتعيش في الفيرما، كتعيش في الفيرما. واحد النهار غيجي واحد الغريب، واحد ليترونجي، واحد لانكوني، واحد خينا ما معروفش، وغيطلب منهم انهم يخرجوا من ديك الفيرما. اذا نحاولوا نكتبوا قصه. قلنا في السيتواسيون ستابل كتعطي الزمان والمكان وشكون الناس. حنا غنديرو في 1944 او 1944. ديروا نتوما اي دات اخرى ديروها ماشي مشكل. لا فامي ونسميو نعطيو شي عائله، هاد لا فامي هادي نعطيو شي سميه لا فامي باش يعرفهم القراء شكون هي ديك الفامي. لا فامي نسميوها الزموري. انا كنت باغي ندير لكم تيبو يعني نديرو واحد العائله فرنسيه ولا شي حاجه، قلت انا نديروها مغربيه نديرو الزموري. ديروا نتوما اللي بغيتو، ديروا الزموري، ديروا بناني، ديروا الفاسي، ديروا اللي عجبكم ياك. فيفي هي فيفي. اش درنا هنايا؟ درنا لامبارفي، وهذا لو فيرب فيفر هو هذا اللي كان في البريزون، او درنا هنا في لامبارفي فيفي ياك. فيفي فين؟ دون اون فيرم، لان قال لك فيرما مزرعه. دون اون فيرم ياك. فين كاينه ديك الفيرما؟ راه نعطيو شي مكان دون لا ريجيون. انا اختاريت مكناس، درت الزموري درت معاه مكناس. دون لا ريجيون دو مكناس ياك. لا ريجيون في يعني في منطقه مكناس. دون لا ريجيون دو مكناس ياك. مكناس بوين. اش كانت هاد العائله كدير؟ ال اورغانيزي هي لا فامي ال اورغانيزي كانت كتنظم دي فيزيت، كتنظم زيارات. دي فيزيت علاش كتنظم زيارات؟ بور بيرميتر باش تسمح لمن بور بيرميتر او زوتر للاخرين، الناس الاخرين او زوتر باش تسمح ليهم يديروا دو فيفر ليكسبيريونس باش يعيشوا ديك التجربه ديال الفيرما. دو فيفر ليكسبيريونس وشنو هو اخر؟ اي دو كونيتر وباش يعرفوا اشنو لو طرافاي ديال اش؟ ديال داك الناس اللي عايشين في فيرما كيفاش كيخدموا. كاين اللي كيربي لي زانيمو مثلا بحال هادي اللي عندنا في الصوره هنايا، كيربيو لي زانيمو. كيفاش مثلا كيحلبوا البقار، كيفاش مثلا كيحطبوا،
كيفاش فهمتوا كيفاش؟ يعني باش الناس يجيو ويشوفوا كيفاش المعيشة أو العيش داخل المزرعة ياك. tout aller اش نديرو نكملو هنا tout aller à merveille كلشي كان رائع ياك. tout aller à merveille ديما نستعملو حنا هاد الاكسبريسيون هادي ياك. حنا سالينا المرحلة الأولى ديال السيتوياسيون ستابل، راه ندوزو دابا ليفينمون اناتوندو، نقولو ان جور، قرينا في النص ان سواغ ياك، دابا نديرو ان جور، واحد النهار، ان جور فيرغول. قلنا ملي كنديرو ان جور اش كنديرو الفيرب فاش مصرف في الباسي سامبل. برافو عليكم. ان ايترونجي، وهذا نديرو ان ايترونجي، ان ايترونجي مالو 20 جا 20 اوكي، يعني لو فيرب فونير 20 à la ferme، جا الفيرما 20 à la ferme اوكي بوان. il demanda طلب، وهذا il demanda ولكن غنديرو حنا في الباسي سامبل il demanda، هي il demanda اش قال؟ demanda à la famille، اش قال العائلة à la famille، اش قال لهم؟ il demanda à la famille de quitter la ferme ياك، هي de quitter، كمل لكم هنا de quitter la ferme ياك، de quitter la ferme. العائلة مالها؟ la famille، la famille تصدمت، نديرو fut choqué، fut choqué. بلي قنا براس هنا مكتبش مزيان متبانش ليكم، غنديرها صغيرة هنا. fut هذا لو فيرب اتر في الباسي سامبل، fut choqué هنا او اكسون او ياك، fut choqué de cette nouvelle، من هذا الخبر هذا، de cette nouvelle. هنا ماشي لا نوفيل القصة، لا هنا النوفيل يعني هو خبر، خبر de cette nouvelle ياك. de son sac، من الصاك ديالو، de son sac، هذاك ليترونجي مالو؟ ليترونجي، l'étranger fit sortir أخرج، في هذا لو فيرب faire، هذا لو فيرب faire fit، وهذا لو فيرب être fut، هنا u هنا i اوكي. هذا لو فيرب faire وهذا لو فيرب être، شوفوهم في الباسي سامبل باش تعرفوا لا كونجيغيزيون ديال كل فيرب. هذا être وهذا faire. في sortir أخرج، ماذا أخرج؟ من الصاك ديالو، هذاك الغريب أخرج دي دوكيومون، وثائق، دي دوكيومون، دي دوكيومون إبروفون تثبت، اش كتثبت؟ أن هذاك الفيرما ديالو هو. واش نصب عليهم؟ واش بصح فيرما ديالو؟ خصنا نشوفو الاخر ديال القصه. هما اش قالنا دابا ديرو؟ قالنا ديرو غير البديه وليفينمون اناتوندي هي اللي كنديرو دابا. كل واحد يستعمل المخيل ديالو باش نشوفو تخيل هذا واش نصاب او لا فري الفيرما ديالو. اوكي. في sortir des documents éprouvant que la ferme، ان الفيرما، que la ferme était، كانت ديالو، était pour lui، كانت ديالو. ونساليو هنايا القصه ديالي مشات مع الواد وجات مع الجواد، داكشي ديال هاينه اش اخبارك الليله. اوكي. نتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو هذا، واخا طويل شويه ولكن حاولت انني زعما نعطي فيه الديتاي ديال الديتاي باش تفهموا ان شاء الله كاملين. ما تنساوش ديروا لايك الله يرضي عليكم، بلي لايك باش كيطلع القناه ديالي، وبارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم ما تنساوش، وخلوا لي دي كومونتير، وتبارك الله عليكم. السلام عليكم.